السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه اناي تي في. الفيديو ديال اليوم غادي نحضروا واحد الديسير اللي عمل ضجه على التيك توك. تو سامبلومون غادي نديروا البوموريلو. هو شنو هو؟ غادي نحتاجوا للتفاح، غادي نحتاجوا السبيكولوس كيجي رائع دائما على بحيث فيه النكهه ديال القرفه. غادي تديروا شي بسكوي اخر غادي يجي زوين، ولكن بسبيكولوس غادي يجي احسن واحسن وابد. غادي نحتاجوا للكومبوت ديال التفاح. كيف ديجا سبقت قلت لكم، كتشدوا التفاح هكا كديروه في واحد المول بحال هكا، وكديروا التفاح هكا نيشان كامله، كنديروها في الفران، كنخدوها بطبيعه الحال بالورق ديال الزبده، كنخشيوها في الفران. هو على حسب سميتو كتكون هكاك ما بين 3 دقائق حتى الاكثر. ملي كنخرجوها كنمعكوها. هي من الافضل يكون التفاح الاصفر، من الافضل يكون التفاح الاصفر ملي كنكونوا باغيين نديروه هنايا كومبوت. وكيبقى عندنا نديروه دائما بالكثره فيما تكون عندنا، خاصه الا كان عندكم ديك التفاحه اللي بدات تدبال ولا شي حاجه نديروها بها، ندخلوها هكاك الفران وكنجمعوه وكيولي عندنا دائما عندنا في الدار عندنا الكومبوت ديالنا. نقدروا نعطوه لوليدات ياكلوا غير هكاك، نقدروا نديروا به الديسير ديالنا، نديروا به دي فيغين. هو داكشي علاش دخلته انا اليوم في الديسير ديالتي. دونك عندنا التفاح، عندنا سبيكولوس وهذا نفسه ثاني مهرمشه، حنا محتاجينه بجوجهم، محتاجينه المهرمش ومحتاجينه هكا اللي هو يا حبات هكا. غادي نحتاجو لي بودر ديال اللوز، بودر داموند، البودره ديال اللوز. غادي نحتاجو لي السكر الاسمر، حتى هو السكر الاسمر كيجي غزير غزير غزير. وبطبيعه الحال للتفاح كومبوت والمول ديالنا. غادي ندوزو على بركه الله. غادي نقطعوا دابا الشرائح ديال التفاح هي الاولانيه ونبداو في الديسير ديالنا. ملي كنتم التفاح ديال الشرائح دوزتو فوق المقله مع معلقه ديال الزبده وشويه قيق ديال السكر. الا بغينا نزيدو عليه شويه ديال القرفه كنخليوه هكا كيتكاراميليزا. هنا كناخذ الماسكاربون، ما قلتهاش لكم، هو ان كناخذ كاس صغير ديال الماسكاربون اللي غادي نطحنوه مع السكر الاسمر باش شويه غادي يجي لينا واحد الطبقه ديال لاباط اللي غادي تكون زويونه غزاله غزاله. هنايا نقدروا نزيدو عليه معلقه ديال القرفه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش سبيكولوس. كنفرشوا جوج طبقات ديال السبيكولوس كيف هو مشروح هنايا في سميتو، يعني عادي جدا بسيط جدا واحد الديسير. كنحطوا عليه لابوري ديال التفاح، الكومبوت ديال التفاح اللي حتى هو نقدروا نزيدوا عليه شويه ديال القرفه الا بغينا باش نعطيو واحد النكهه. انا ما زدتش فيه هنا، خليته هكاك طبيعي جدا، يعني عادي الا بغينا نزيدو عليه شويه ديال القرفه ومعلقه ديال العسل حتى هي. هنا كنديروا الخليط ديالنا ديال الماسكاربون اللي هو الماسكاربون بوحدو مع السكر الاسمر اللي قلت لكم نقدروا نزيدوا عليه معلقه ديال القرفه. انا ما زدتهاش فيه ولكن نقدروا نديروه حيت انا عندي ديجا سبيكولوس اللي كينكه ليا. ولا بغينا نستعملوه بسكوي عادي نستعملوا القرفه، ما كاين علاش زعما كيمشي شي حاجه اللي غادي تضرنا، بالعكس غادي تعطينا واحد النكهه اللي غادي تكون زويونه. نقدروا في هذه المرحله هنايا نقدروا ندوزوا واحد الخويط خفيف ديال العسل باش هو غادي يدير النكهه ديالته باش غادي تكون زويونه. فريمون واحد الحاله اللي هو زوين سهل جدا وديال ضيوف الزربه. هنايا كنديروا سميتو ديال سبيكولوس حتى هويا اللي كيكون عندنا اللي كنا طحناه هكا كنديروا به حتى هو طبقه اخرى. فريمون هاد سميتو ما كيجيش ناشف بالمره لانه فريمون كل طبقه بوحدها كتكون ماصه من عند الجهه الاخرى. يعني الطبقه التحتانيه غادي تكون من عند الماسكاربون، هنايا حتى كيكون جار من عند الكومبوت وداكشي. وهنايا عندنا التفاح اللي حنايا ديجا عسلناه مع الزبده والزبده والسكر كيكون محمر مزيان هكا. كنحاولوا نديروا واحد الطبقه اللي تكون سميكه به. وهنايا كنرشوا الرشه الاخيره واللي هي كتكون بالبودره ديال اللوز. بصحتكم وراحتكم. بطبيعه الحال ملي نديروه في الثلاجه لمده 4 ساعات بصحتكم وراحتكم. ما تنسوش الا كنتوا اول مره تزوروا القناه ضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس بطبيعه الحال. وما تنسوش لايكاتكم وتعليقاتكم تحفزوني. ميرسي.